انا كدريويش وكاري وثلاث الوليدات ما قدانيش هادي. يعني شنو غيدير الدريويش ما عرفناش. 64000 ما شري، ما لقيتش. انا مس الخروف قد المش تيقولوا لي فيه 80 70 76 100 140. انا ما بان لي رخا. بان لك شي رخا السي الحاج اليوم في السوق؟ بان لك شي رخا؟ الرخا ما كاين. الله يرحم لك الوالدين. ولكن الناس كيجروا. اي والله ما شرات ليا بالله، درت عييت تما وجيت عند السلعة ديالي. انا تنبيع ونشري الاواني ديال المنزل، ديال المواعين، ديال هاد المواعين ديال البلاستيك. هاد السيمانات كاملين اللي دازوا كانت شوية مرخفه الوقت. اليوم راه تبارك الله 30000 40000 اللي مزيده في الخروف. وراه حشومه هادشي اللي تيديروا هاد الشناقه اللي في السوق، والله الا عيب عليهم بالله. انا حضرت لواحد الديكور شفتو بعيني، اقسم لك بالله الا شفتو بعيني السي عبد العالي. اشنو القضية اللي شفت؟ هو البيكوب يلاه وقفات فيها تقريبا نقول لك واحد 5 الخرفان. وقف السيد قال لي شحال عطاو لهاد الخرفان؟ خرفان ملاح، هما تقريبا الجهد ديالهم هو 3000 درهم هو الجهد ديال هذوك الخرفان. عرفتي اش عطاه؟ عطاه 4000 درهم. قال لي هادو 4000 درهم من نديهم. قال لي السيد زعم هو يزيد خلاه في 4000 درهم. السيد ولا اللي وقف عليه تيقول لي 4000 درهم اللي عطاو وخلاه مرهون، يعني طيرانو الناس اللي تيبيعوا ويشروا في الخرفان. هاد العام راه حشومه على هاد الناس هادشي اللي وصلوا لهاد الشيء هذا. وزيدوا الخروف ديال اسبانيا راه مدعمو، راه مدعمه الدولة وزادوا فيه النص. راه حشومه على هاد الناس والله الا عيب عليهم. اللي سولنا دابا تيقولوا فيه 4000 درهم 3500 درهم. وقد المش السي عبد العالي راه ماشي خروف كاع، راه شي بركة ما كاملاش فيه ديك 6 شهور اللي كاينه في السنة ما كاينه. طلع علينا الدم بزاف كاع، وحشومه على هاد الناس في هادشي اللي داروا في هاد البلاد هادي. راه عيب عليهم، راه خصنا مراقبة، راه خصنا الناس يراقبوا هاد الشيء. كاين المراقبة ولا لا؟ ما بان لينا والو اخويا، حد الان ما بان لينا والو، ما بان لينا حتى حاجة. هادشي راه مزيود بزاف. يعني الدريويش دروك السي عبد العالي راه ما غاديش يعيد واقيلا، الله اعلم. انا بان ليا محال اش غايد، الا نزل الله تبارك وتعالى شي لطف من عنده وقضاو الغرض. هو تحياتي لك ود السي عبد العالي، وتنشكرك بزاف وشكرا بزاف، وعاش الملك.